السلام عليكم، صباح الخير عليكم. نتمنى هذا النهار تكونوا بخير وعلى خير. نتلاقاكم فيديو ديالي بصحه جيده ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد لا سلطه ديال ابلي. هو هذا قمح وغزال ما كتشوفوا، هي هذه الباكي ديال 500 غرام، ما غاليش، يدير 10 دراهم، الوغ صحي. فوالا نبقاو مع المقادير. عندي ابلي كما قلنا، عندي فروماج قطع مربعات صغيره، عندي مرتدل قطع حتى هو مربعات صغيره، عندي مايس ذره، عندي طوماط سوريز شي حبات، عندي زيتون حتى هو مقطع صغير دوائر مقطع، زدت قطعته شويه صغير، عندي طون، عندي مايونيز. وفي الخضر غادي ندير فلفل اخضر واصفر احمر، يعني الوان. ما نديرش بزاف، درتو من صغير سيداتي كما كتشوفوا. هنا عندي نص حبه خضراء، وهنا عندي نص خياره، ما بغيتش ندير كامله خياره، وهنا واحد غندير الحامض، العصير ديال الحامض، عندي ابزار والملح وزيت الزيتون. الوغ بقاو مع الطريقه ما كتشوفوا هنا سيداتي. نبداو على بركه الله، بسم الله. عندي كاسروله ولا قميله اللي بغيتو ديروا فيها الماء سيداتي يطيب ما كتشوفوا. غندير فيه ملح، شويه الملحه، وغندير فيه زيت الزيتون، واحد 3 المعالق هكاك زيت الزيتون، باش ما نعاودوش نديروهم ملي كيطيب لينا ابلي. الوغ ملي كيطيب هنا كيغلى لينا الماء، غادي نديرو دابا ابلي. بقاو مع الفيديو شوفوا. الوغ هنا عندي ابلي انا غسلته، غادي نديرو في هذا الماء اللي طاب لينا، درنا فيه الزيت والماء سيداتي، وغادي نحرك شويه، غنتسنى عليه حتى يطيب. راه ما تياخذش بزاف ديال الوقت، 15 دقيقه هكا، وابلي عندكم طيب القمح. بقاو مع الفيديو شوفوا. ها هو الابلي ديالي راه طاب، ها هو، ما تخليوش يتعجن. صافي دابا غادي نصفيه باش ندير ليه الباقي ديال المكونات. بقاو مع مقادير.
صاحبي، ها هو إبلي ديالي اللي سلق راه نشف، ها هو. فوالا غادي ندير هاد لاصالاد. بقاو مع الفيديو كما كتشوفوا. ها هو شفتوا في هاد الريسيبيون. الوغ كما كتشوفوا باش يبان لكم مزيان، ندير واحد الحفيره هنايا نخوي فيها هذيك المايونيز. دائما المايونيز سيداتي، مع المايونيز غادي ديروها على بحال الروز ولا شي حاجه هكا شويه دافي باش كتقبط لكم، كتقبط في لي باط ولا في الصنف هذا. فوالا كندخلها شويه هكا باش كتلبس ليا. لكم الاختيار سيداتي، الا جاتكم قليله زيدوا، انا كنخليها شويه صحيه مبغيش نكثر. ولا الا عندكم حتى الياغورت طبيعي ديروها، علاش لا، هو كيجي مزيان. فوالا راه غادي نخوي انايا المكونات ديالي. عندي هنايا فلفل الوان راه قطعته، عندي سيداتي خيار كما كتشوفوا، وعندي سيداتي مايس. غادي نخلط شويه هكا باش ينسجم ليا هادشي مع السلطه، باش كل حاجه تبقى في بلاصتها، ما نبقاش نخلطو بزاف. سيداتي غادي ندير مرتديل زوينه، هاد انا سلطه صحيه، والفرomاج قطعنا. الزيتون الاخضر. هاد المكونات كلشي اللي كندير سيداتي راه لكم الاختيار، تبارك الله. شو على الوينات سيداتي. غادي ندير طون، هاهي اللي بغى يزيد المايونيز ويزيد شي حاجه اخرى له لكم الاختيار. شويه انايا باش يبان لكم. غندير الفلفل اسود يعني هو البزار، ما نكثرش سيداتي. وغادي ندير ديك النصف حامضه اللي وريتكم، غادي نعصرها غير هكا. عندي هذا الحامض بيو غزال، علاش لا ما نستعملوش نصف حامض هكا. وغادي نخلطو سيداتي الكل بحال هكا كما كتشوفوا. نتمنى كيبان لكم على سلطه ديال الابليك كتجي رائعه، وعلاش لا ما نديروهاش وليداتنا وحتى لينا حنايا. راه غير هذا راه طبق كامل صحي، ترافقوه مع اي حاجه بغيتوها سيداتي، مع لي بروشيت، مع الكفته، مع اي حاجه بغيتوها لوليداتكم. هو الطبق ديال الابليش والالوان تبارك الله كي دايرين. واللي بغيت كما كنقول لكم دائما، حيت الزويته بلديه طاب فيها ابلي، بغيتو تزيدو لكم الاختيار. والمليحه طاب فيها ابلي، ديما حققوا الملحه، ديما تنقولها لكم، تنقول لكم حققوا الملحه باش ماشي حتى الاخر كتزيدوها. صعيبه الملحه تزاد هكاك. دابا حنا دائما في المناعه كنزيدوها، خصنا ضروري الحوايج اللي غادي يزيدوا لنا المناعه نتناولوهم، نبقاو ديما في الاطباق الصحيه. دابا غادي نزيد هذيك لي طوماط سوريز من الفوق باش ما تطلقش لينا الماء. اخر حاجه هي هادي سيداتي. فوالا نخليوها غير من الفوق هكا، اللي بغى ياخذ قياس ساعه ياخذ. دابا تقدروا تحطوها غير هكا مزيانه، نديروها تبرد. غادي ندير هاد السلطه ديالي في الفريغو تبرد شويه في الثلاجه، وبقاو مع الطبق النهائي. شوف انا غادي نديرو في هاد الليمون باش ملي نبغيو نقلبوه غادي يجيني بحال الورده. هكا سيداتي،
على فكره كنت بغي نقول لكم واحد الحاجه بان نسيتها. هذيك لابواط اللي وريتكم الباكي اللي فيه هاد ابلي، راه هي فيها مقدار تاع 500 غرام، يعني نص كيلو. انا راه درت غير النصف ديال الكميه، يعني هي 250 غرام. ربعه ديال الابلي راه كافيه. شحال كتعطيكم؟ انا النص راه استخدمته والنص اخر بقى ليا درت فيه لا سلطه. تقدروا نتوما عندكم ميزانكم، اللي قادر اللي خاصو اكثر من هذا المقدار يدير نص كيلو كامل، يعني راه هو كثير. غير ربعه راهو كافيه سيداتي. نبقاو مع طبق نهائي. كما كتشوفوا انا عمرت هذا ديال الفلون، هذا ديال الورده اللي كندير فيه الفلون، وغنغطيه بواحد هذا بسلوفان وندخلو للثلاجه يبرد. ان شاء الله نبقاو مع الطبق النهائي. السلطه ديال الابلي ان شاء الله تكون عجبتكم. نزوقتها بشويه ديال العنبات. دابا راه الفصل ديال العنب دابا كاينه لا سيزون ديالو. راه نتمنى ان شاء الله ديروها طبقوها ديروا وليداتكم وليكم، علاش لا. وانا ديجا راه درتها مع ديك لي كروكيت، راه كاين الفيديو لحتو لكم. ها هما لي كروكيت ديال الطون، وحتى لو غراتان اللي درت ديال الشيفلور سيداتي تا هو دخلوا ليه القناه مع شويه ديال لي فريت. وهذا هو ديال سلطه ديال ابلي وبالصحه والراحه. ما تنساونيش جيم بارطاج فضلا وليس امرا. شكرا بزاف، الى الفيديو القادم ان شاء الله.